and welcome back to my channel. نحن اليوم في البحر. ويطلعوا حجر بحشي. البحر لما تجي تشوف حمد شي ورا بحياة. أشي مريم صار بس قسمني سارة الأكلي. قصدي ندير أنايان. نحن محل وثق فيه طفال وخانا نلصقها ما نقدرش طفال إن شاء الله نديركم فيديو. anyways نحن في البحر وأجي يا ماما شوفي معنا البحر. إذا كنتم لم تسمعوني أنا sorry I am sorry. ما أجي شوفيهم قولي هاي. أنا راح ألعب. يلا شوفوني كيف ألعب. أنا سوف أعلمكم كيف تلعبون في البحر. أوكي تاتا ها هو الماء. هيا الفيلا وها هي يسراء. سوف أعمل لها هكذا. وها هي ماما. تليفوني أنا سوف ألعب. برد. سوف ألعب وسوف أرجع لكم بعد دقائق. يلا